واحد اسمه القرش يرمش عليك. والله كتلني بيريز من الصبح للهسه يرمش. شنو يريد منك هذا؟ يريدني احكي وين ناصر الخليفي على مود شغلة مبابي. شبين بابي؟ خب ما مسوي مشكلة. لا ما مسوي شي، يريد يجيبه لريال مدريد بمكان بنزيما. هو يريد يجيبه، انت شو لك علاقة؟ اي غير انا وكيل. ما دام انت وكيل تو ما تحاكيهم على التمن، خلي يعطونا تمن زين. ولك انا وكيل اعمال مو وكيل مواد غذائية. دناوشتي تلفون ناوشني، خل اتصل بناصر الخليفي. هاك تفضل. الو، ها ناصر، شلونك حجي؟ حبيبي حبيبي الله يخليك. اقول لك بيريز يتصل علي من البارحة. خويه ما تفضلنا سالفة مبابي؟ خويا دي بيعة للزلمة وفضها، احسن ما يروح السنة الجاية ببلاش. يعني ما عندك مشكلة تبيعه؟ إيه ما تبيعه بعد اخيك. شلون؟ يريد ياخذ مكافأة مال ولاء. من هذا ولاء؟ يعني يريد يبقى هاي السنة على مود المكافأة؟ يا اخي هذا صدق ما يستحي، ايش وقت يبطل من هالسوالف؟ اقول لك دز لي رقم وكيل اعماله خله اتصل بيه. لا بشرفك، يعني فايز المعماري الوكيل مالتي؟ اي اعرفها، عندي رقمها، هسه خابرها. يلا الله وياك الله وياك، خله خابر فايزي. اي كافي لا تلزق، يلا الله وياك. ها فهمني شنو صار؟ هسه. الو، ها من بابي، شلونك؟ اخبارك؟ عاش من شافك. شو وين هالايام؟ وين ما وين ما اشوفك. عندي شلون حلانة مال تمر ادزها لك؟ صدق خالة، تو خابرني ناصر خطية، يقول شنو وضع مبابي؟ يظل ويانا؟ لا. سمعي خالة، الزلمة يقول لو يجدد عقد لو أبيعه، مالي يروح ببلاش، هاي قطني يشيلها من ذاني. يعني الرجال مشتري ستوته ومطلوب عليه وانت فوقاته تردين منه مكافئة. سمع خالة الله يخليك، مكافأة الولاء أو مكافأة الولاء على صفحة. مبابي ما عنده ولاء وكلها تدري بهذا الشيء، وفوق هذا كله يحكي عن نادي. ثاني شيء الوليد يريد يروح لريال مدريد ويحقق حلمه، خليه يروح، ترى هاي آخر فرصة والفلوس وسخ دنيا. ثالث شغلة، وكل هاي الجماهير صار بيهم سكر وضغط من ورا هاي المسلسل الهندي اللي ما تخلص. سمعي خالة، وداعة مبابي إذا خليت الولد يروح لريال مدريد أدزلك جدر دولمة يطق بالقاع. ها ايش قلتي هسي؟ اتوكل بالله وخابر فابريزيو رومانو؟ شلون؟ هم رجعتينا على مكافأة الولاء؟ خالة انتي شغلتك تعبانة، كلش تعبانة. خير فهمني شنو صار؟ شبيك صرت عصبي؟ تفضل يلا تفضل تفضل. لو احول وكيل مواد غذائية مو احسن من هاي الشغلة الجاي فيه؟ بشرفك احكيلي شنو صار؟ خوي ما خلص الحكي، فايزة ناوية نية قشرة على ناصر، كونت قطة. حلو. حيل وياه، هو جابها لنفسه.